صباح الخير، صباح المحبة والفرح، صباح الحب بزمن صباح الحب بزمن بيقولوا إنه ما بقى في حب. صباح الفرح بزمن بيقول مين بعد عم يفرح اليوم. صباح التفاؤل بزمن كل العالم بتقول إنه هي متشائمة. نحن بدنا نقول لا، في حب وفي فرح وفي أمل وفي تفاؤل. بالأمل والحب انبنت الحياة. حبنا للحياة فرح، حبنا للناس جمال، حبنا لعملنا واحد، حبنا لله إيمان ورضا وتسليم. من أحبه الله حبب الناس به. بدنا نضلنا نحن نحب حالنا، نحب الحياة، نفكر بإيجابية. كن إيجابيا تبقى نقيا. نحن خلقنا لحتى نعيش، لحتى نفرح. بدنا نطنش، بدنا نسامح، بدنا نغفر. ما حدا بيقدر إنه يعيش إذا ما سامح وإذا ما طنش. أسامحكم ليس لأنكم تستحقون، بل لأني أريد أن أعيش بسلام. الإنسان بده يضل تكون نيته منيحة وأفكاره حلوة. صاحب النية الحلوة دايما تأتي مطالبه من حيث لا تعلم. يحبه الناس من حيث لا تعلم. يرضى عليه رب العالمين من حيث لا يعلم. وإنما يعني الأرزاق بإيد رب العالمين، وحسب نواياكم ترزقون. الإنسان بس تكون نيته منيحة ما يخاف من غيره، دايما يخاف من نيته. منفكر بحب، منفكر بإيجابية، مننظر نظرة أمل وتفاؤل للحياة. أكيد نحن منوصل. ردا على صبية حكتني من الجزائر، على ما أظن تحية كبيرة لأهل الجزائر. وأكيد رح يكون في إلنا أكثر من فرع بإذن رب العالمين مع وكيل شركة أبو جمانة اللي هي وكيل منتجات سليمة بالجزائر، وإن شاء الله تكون منتجاتنا بكل الدول العربية بإذن رب العالمين. لكن منقول إنه إذا الله راد، الصبية اللي حكيتيني امبارح قلت لك برد عليك بالحلقة انه انا متشائمه، انا عم باخذ حبوب اعصاب الي 6 سنين، انا بوصل لاحيان لانه بدي انتحر. قد ايه عمرك؟ عمرها 33 سنه، عندها ولدين. نحن اذا بنطلع باولادنا بنقول الحمد لله، اذا بنطلع بحالنا بالمرايه بنقول الحمد لله. عم نقشع، عم نسمع، عم نحكي، صحتنا منيحه. دايما ننظر للنصف المليان من الكوب. ليه بدنا نتشائم؟ الحياه حلوه. في مشكله؟ ما في مشكله بالحياه الا ما بتقطع، ما في نار إلا ما بتصبح رماد. الدهر غدار والزمن قهار. نحن لازم نكون جبل ما بينهار. كل ما نفتح عيوننا الصبح، بس نفتح الشباك هيك منطلع منحس القدر عم يبتسم لنا بسمة استفزاز. منقول له منتحداك يا قدر. نحن بدنا نضلنا قوايا، والقوة تكمن إنه نحن لما نبقى عنا مشكلة، لأنه المشكلة أو بتحطمنا أو بتطلع أحلى ما عنا. إذا أنت نيتك منيحة، إذا أفكارك إيجابية. ليش بيقولوا ليست حياتنا سوى تجسيد لأفكارنا؟ بدنا دايما نفكر بالوفرة وبالبحبوحة، مش بالمال بس، بطاقتنا، بالخير، بالفرح، بتأثيرنا الحلو على الناس. لأنه أجمل نعمة من ربنا إنه نحن الناس تحبنا. أجمل نعمة إنك تقدر تأثر بغيرك، أكيد بالأشياء الإيجابية. السعادة مش إنه نحن نلاقي أو يكون نحن بنملك كتير أشياء. السعادة إنه نحن نقدر نوصل الأشياء اللي عنا ونقدر نفرح أكبر عدد من الناس. العلم علمان، علم الأديان وعلم الأبدان. والدين اثنان، نور بالقلب ووعي بالعقل. والإيمان نصفان، نصف صبر ونصف شكر. نية اللي بيصبر، ومين اللي عم يحمد. اليوم أجمل هدية من رب العالمين للناس اللي بيصبروا على مشاكلهم، على تعبهم، على ضغوط الحياة. يمكن من ملك نفسه عند الغضب والرغبة والشهوة والصبر بالحياة، هودي بيكونوا تحت خيمة رب العالمين. هون الناس بتتميز عن بعضها، هون الناس بتكون عن جد انت مؤمن. مش كل حدا فات صلى هو مؤمن، ولا كل حدا صام بيكون يعني هو مؤمن. المؤمن اللي بأفعاله، بنيته، بنبل أخلاقه، بتصرفاته مع العالم. وما في حدا بيقدر يضحك على حدا. رزق الدنيا باقي بالدنيا، بس فكر انت بكرامتك، بعنفوانك، بمحبة، كيف انت عم تتصرف او كيف انت عم تتصرفي بالحياة. الانسان عمره ما حدا مات واخذ معه شيء.
بياخد معه صيته وأعماله، كل شيء باقي بهالدنيا. كرمال هيك ما دايما ما نطلب من الله المفقود، نشكر ربنا على الموجود قبل ما نطلب أي شيء، لأنه الله سبحانه وتعالى أنعم علينا بكتير أشياء. ومن أجمل نعم رب العالمين وهبنا العقل وهبنا القلب لنحب، لنغفر، لنسامح. والعقل هو الوعي، هو الإدراك، هو استيعاب الأمور لحتى نقدر نفكر بإيجابية. وبنرجع بنقول صباح الإيجابية. خلينا نبلش نحكي عن الوصفات اللي موجودة بمنتجات سليمة. أكيد دايما في عنا أشياء حلوة ودايما في عنا أشياء جديدة أكيد بمنتجاتنا. حكينا بحلقة الماضي عن اجا هشام حداد هلا حكينا بحلقة الماضي عن مجموعة إنقاص الوزن، حكينا عن مشاكل الإنجاب، ضعف الطاقة الجنسية، مشاكل البروستات عند الرجل. أكيد في لهم علاجات رح نحكي عنهم تباعا بالحلقة، بس منقول إنه جديدنا كريم اللؤلؤة الذهبية وكريم اللؤلؤة الفضية. هودي الكريمات هن جديد منتجات سليمة، من بين الاشياء اللي كتير بنحكي عنها. اكيد في ريبورتاج هلا بنشوفه كمان للؤلؤة الذهبية. كريم اللؤلؤة الذهبية بيعطي اكلا للبشرة، حماية، مرطب، مغذي، بنفس الوقت بيعطي نضارة وبيحارب التجاعيد. اذا بنشوف هودي حبيبات اللولو بنقدر اكيد نشيل بالملعقة الخاصة لهيدا الكريم وبنحط منه هيدا بالنهار. هو بيكون حماية سواء من الشمس أو حتى من العوامل الطبيعية، يعني حتى بفصل الشتاء نحن لازم نستخدم كريمات أكيد وأشياء للبشرة. هيدا الكريم مجرد حطينا على الوجه بيعطي نضارة، حتى إذا كان في دبغات بالبشرة ممكن إنه يغطيها لحد ما. استخدام كريم اللؤلؤة الذهبية هو من الأشياء المهمة كتير. وهلأ بنرجع بنشوف الريبورتاج لما يصير جاهز. خلينا نشوف ريبورتاج كريم اللؤلؤة الذهبية. بيحتوي كريم اللؤلؤة الذهبية من منتجات سليمة على فيتامين إي وفيتامين A، بيساعد على نضارة البشرة وبيكافح التجاعيد، يستعمل بالنهار فبيحمي من الشمس وبيجدد الخلايا. أما حبيبات اللولو فبتضفي نقاء وجمال على البشرة. لكن لما نحط كريم اللؤلؤة الذهبية بالنهار، أكيد نحن قبل ما نحكي عن مجموعة الكريمات الكبيرة وعديدة بمنتجاتنا رح نستخدم أكيد ماسكات. يعني أي كريم بدنا نستخدمه باستثناء كريم النهار ضروري إنه نحط الماسك. لكن كريم اللؤلؤة الذهبية فيك تستخدميه بالنهار، بيناسب كل الأعمار، منيح للتجاعيد، مرطب، مغذي، وبيعطي حتى نضارة للبشرة. نرجع لكريم اللؤلؤة الفضية. كريم اللؤلؤة الفضية كمان نفس الشيء بنستخدمه بس بالليل. كريم اللؤلؤة الفضية كمان بيفيد للبشرة كمرطب، بجدد وبنشط الخلايا. اليوم لما نستخدم كريم بالليل لحتى تشرب البشرة ويفوت على كل المسامات، يعني أي كريم للتجاعيد ولنضارة البشرة ولتجديد الخلايا ضروري استخدامه بالليل. كمان بحبيبات اللؤلؤ، يعني تخيلوا أنت عم تمسحي وجهك بحبيبات اللولو قدي بيعطي إكلا وقدي بيعطي نضارة. واستخدام هيدي الأشياء مع الوقت بنلاقي حالنا أنه صرنا بعمر طلعنا فوق ال 45. أكيد مش أنا، أكيد يعني أنا بعدني بالعشرينات يعني فلما نطلع فوق ال 45 بنحس انه صار الوجه بده اهتمام وبده عنايه. وكريم اللؤلؤة الذهبية وكريم اللؤلؤة الفضية بنقدر نستخدمهم حتى لو من عمر 20 كمرطب، كمغذي، كمجدد للخلايا، وحماية حتى من العوامل الطبيعية. كيف فينا نحصل على منتجات سليمة؟ أكيد بنتصل على الأرقام اللي بتقطع على الشاشة، وبلبنان وبكل الدول العربية كمان بنقدر نحصل على هيدي الكريمات. ونحن بنوصل سواء من خلال الوكلاء اللي موجودين عنا أو من خلال التوصيل عبر البريد أكيد إذا الله راد. أول شيء قبل ما نستخدم أي كريم، مجموعة الماسكات دايما أنا بحكي عن بنقول
بنقول انه ليس الجمال جمال الوجه انما النور الذي يشع من القلب. يعني لما انت تكوني مرتاحه نفسيا، حابه حالك، يعني وقفي قبال المرايه، تغزلي بحالك، تغزلي بشعرك، ما تستهتري. لو حدا قال لك وجهك مش حلو، كثير ستات انه بيقولوا لي وجهك مدبغ مكلف، جوزي قال لي هيك، ما تتاثري. انت تطلعي وشوفي حالك نجمه بالسما، شو عندك مشكله فيكي تشتغلي عليها. ما في حدا الا ما هو حلو بالحياه، ما في انسان اجمل من انسان الا بنفسيته. بس يكون عندك هيك طاقة من جوا، بصير في بريء بعيونك، بصير في جمال ببشرتك. وفينا نستخدم اشياء طبيعية. اللي مش قادر يحصل على منتجات سليمة، مع العلم نقدر نوصلهم لوين ما كان، بتقدري تستخدمي اشياء طبيعية وتعملي ماسكات بالبيت. مجموعة الماسكات من منتجات سليمة مجموعة رائعة ومهمة كتير بإذن الله. مجموعة الماسكات اللي هي ماسك الخيار، ماسك بخلاصة الفواكه الاستوائية، وماسك الكولاجين. هيدي المجموعة الماسكات بتشد الوجه وبتعطي حتى نضارة للبشرة. وهيدي الماسكات بنقدر مثل ما شفنا بحلقة الماضي انه نحن فينا نستخدمها على الجلد، نتركها 20 دقيقة بعدين بنصلخ، لأنه هي مادة جيلاتين وفيها فيتامينات بنفس الوقت. والماسك الأعشاب من منتجات سليمة مع ماسك سمخ الشجر وماسك الفرس هن من الأشياء الرائعة. أكيد بنشوف ريبورتاج هلأ بس يكون جاهز معنا لماسك الأعشاب. ماسك الأعشاب فيه 13 نوع من الأعشاب، البابونج، القصعين، الحلبة، الترمس، حبة البركة. ماسك الأعشاب بشد الوجه. قلنا الوجه 7 طبقات، بدنا شيء يفوت على جذور البشرة قبل ما نستخدم أي كريم، بغض النظر شو نوع الكريم. وأكيد كل الكريمات منيحة سواء من منتجاتنا أو من أي شركة تانية. لو كان الكريم رائع وبجنن ضروري نستخدم الماسك. ماسك الأعشاب اللي فيه 13 نوع من الأعشاب بينحط على الوجه مرتين بالأسبوع. إذا بتلاحظوا هودي الأعشاب أنت بتخلطيهم بالبيت مع لبن، مع حليب، مع موارد، مع زهورات. هيدي الماسكات مهمة كتير وبتعطي نضارة للوجه، حتى إذا كان في كلف، في دبغات، في قصص كلها بتقضي عليها. وأي ماسك بدنا نحطه على وجهنا ضروري نستخدمه 20 دقيقة. أوكي، خلينا نشوف ماسك الأعشاب من منتجاتنا. لمعالجة مشاكل البشرة وشد الوجه يفضل استخدام ماسك طبيعي قبل الكريم. وماسك الأعشاب من منتجة سليمة بيقضي على الكلف والنمش، بشد الجلد وبيخفي التجاعيد لاحتوائه على 13 نوع من الأعشاب، من البابونج، القصعين، الحلبة، وحبة البركة وغيرهم. يستعمل مع لبن أو عصير طبيعي أو زهورات مرتين بالأسبوع لمدة 20 دقيقة. مثل ما بنعرف إنه الوجه 7 طبقات، فيفضل استخدام ماسك طبيعي لتنشيط البشرة. لكن لنشاط البشرة وللكلف والنمش نستخدم ماسك الأعشاب. ماسك الفرس وماسك سمخ الشجر. ماسك سمخ الشجر فينا نستخدمه كمان للكلف وللنمش. هيدا من الحبيبات اللي بتطلع على جنب الشجرة. هيدا بودر بشد الوجه، بيقضي نهائيا على الكلف والنمش. كمان بنستخدمه مرتين بالأسبوع إذا نحن خلطناه مع الموارد، إضافة لماسك الفرس اللي بيقضي على حب الشباب، هو من خلاصة تراب البحر الميت كمان ومهم كتير. وفينا نمسحه على الجلد، على جسمنا، للإيدين، على الظهر، للناس اللي عندهم حبوب حتى بجسمهم، بيقضي على هيدي المشكلة. لكن مجموعة الماسكات من منتجاتنا قبل ما نبلش نستخدم الكريمات رائعة جدا ومهمة ومفيدة بإذن رب العالمين. شو ما كان عندك كريم مثل ما حكينا ضروري انه نستخدم الماسك. ورح يكون عنا اكيد مجموعة رائعة قريبا، دايما في اشياء جديدة بمنتجاتنا اضافة لكريم اللؤلؤة الذهبية وكريم اللؤلؤة الفضية. بتمنى انه كل اللي ما جرب من هودي الكريمات انه يجربهم لانه عن جد رائعين. لليل استخدام الكريمات اللي بالليل كرمال التجاعيد، اكيد بناخد كريم الكولاجين وكريم الكافيار. كريم الكولاجين وكريم الكافيار كتير غنية بفيتامينات اكيد مهمة اذا الله راد. هيدا كريم الكولاجين من منتجاتنا
بشد الوجه وبيعطي نضارة وبيعطي نقاء وبيجدد الخلايا، أكيد بخلاصة الكولاجين. وكريم الكافيار بخلاصة حبيبات الكافيار. كلنا بنعرف ماسك الكافيار قديش هو مهم، بس بنرجع وبنقول الوجه 7 طبقات، ليفوت شي على جذور البشرة بدنا نستخدم يعني لوسيون، نستخدم الماسكات، ونستخدم غسول طبيعي، نحن مية الزهورات، عصير الفواكه من وقت لوقت، قشرة الموزة، عصير البرتقال، أي شيء بالبيت أنت تستخدميه، هيدا كتير مهم. لكن للتجاعيد ولاستخدام شيء نستخدمه بالليل بناخد كريم الكافيار وكريم الكولاجين. كمبيض للبشرة، كريم لتبييض البشرة، هلأ بنشوف ريبورتاج كمان عن كريم تبييض البشرة قديه هو مهم، ضروري نستخدمه بالليل دايما. الكريم اللي بدنا نحطه على وجهنا ليساعد للكلف وللنمش ولتفتيح لون البشرة ضروري نستخدمه بالليل، منلاقي نتيجة أكتر. وكريم المبيض من منتجاتنا كمان غني بالفيتامينات، يعني أي كريم نستخدمه من منتجات سليمة منلاقي إنه في فيتامين بيساعد وبيجدد خلايا الوجه، وهيدا مهم كتير ورائع جدا. إذا الله راد هلا بس يصير جاهز ريبورتاج المبيض بنشوفه. كريم السكراب يعني لحتى نعمل ترميم، إعادة سنفرة وترميم للبشرة، ممكن للوجه، ممكن للرقبة، ممكن حتى للجسم كله، ما بيأثر، بنقدر نستخدمه. هيدا الكريم بخلاصة كمان فينا نستخدمه بخلاصة الألوفيرا، كريم المرمم للبشرة. بنستخدم كريم المرمم وخصوصا قبل ما بدنا نحط المبيض، هيدا 2 أو 3 بالأسبوع بينظف لنا بشرة الوجه إذا الله راد. خلينا نشوف كريم لتفتيح لون البشرة المبيض. كريم المبيض من منتجات سليمة بيحتوي على زيت جوز الهند، زيت اللوز، زيت بذور العنب، بخفف البقع الداكنة والتصبغات الجلدية، كما يستعمل لإزالة النمش. يفضل تجنب تعرض لأشعة الشمس واستخدامه بالليل. كريم المبيض من منتجات سليمة بشد الجلد وبيعطي نضارة لبشرة أجمل. لكن الكريمات، كريم المبيض والكريم للتجاعيد إذا الله راد كمان بنقدر نستخدمه. إضافة الناس اللي عندها كلف ونمش فيها تستخدم كريم اللولو. كريم اللولو كمان بخلاصة أول شيء بذر الفجل، ورق الفجل من الأشياء الرائعة للوجه وخصوصا لحوالين العيون. يعني الكريم للقضاء على الهالات السوداء نقدر ناخده، وكريم اللولو للتصبغات وللكلف والنمش بالبشرة. بس ما فينا ناخد كريم اللولو بدون ما ناخد معه كريم نهار، ممكن يكون اللؤلؤة الذهبية، ممكن يكون كريم الحماية الخاص بمنتجاتنا اللي هو كريم الحماية مرطب ومغذي وحماية من الشمس. هيدا رائع جدا وبإذن رب العالمين كمان بفيد كتير. لكن هاي المجموعة كاملة متكاملة للبشرة سواء من ماسكات أو حتى كريم. بضل في عنا سائل اللوسيون لحب الشباب، بيقضي نهائيا على حب الشباب. وسائل اللوسيون، خلينا ناخد اتصال. ألو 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 صباح يا هلا، صباح الخير، تفضل. الحمد لله، أهلا وسهلا. بدي شارك برنامج مدام سليمان. نعم، بدي شارك برنامج. بدك تشارك بالبرنامج؟ انت بالبرنامج وانا مدام سليمة. اهلا وسهلا فيك، شو بقدر ساعدك؟ الو، تفضل، شو سؤالك من فضلك؟ انت على الهوا. صباح الخير مدام سليمان. اهلا وسهلا فيك، صباح النور، تفضل. بدي اشكرك على منتجاتك كثير. الله يخليك، كلك ذوق. بدي شو سؤالك؟ تفضل، شو سؤالك؟ بدي اشكرك على المنتجات تبعك مدام سليمان. الله يخليك، شكرا لك، وبتمنى انه المنتجات تفيد. بدي على الانجاب تبع الانجاب. مشاكل الانجاب بتتشكرنا على منتج الانجاب يعني؟ بدي اسالك عن تبع الانجاب مدام سليمان. اوكي، بدك نحكي عن منتج الانجاب او بدك تتشكرنا؟ شو سؤالك؟ بكل الحالات شكرا لاتصالك ولاهتمامك. بتمنى كل اللي بيتصلوا
نظرا لضيق الوقت يقولوا سؤالهم مباشرة. هلأ رح نحكي عن دواء الإنجاب وإن شاء الله أنه أنت أساسا من الميات الناس اللي بتشكرونا على منتج الإنجاب. هلأ رح نحكي عنهم أكيد إذا الله راد. وشكرا لاتصالك وتحية لكل أهل الجزائر. هيدا سائل اللوسيون هو بصوص التفاح، خل التفاح، عصير التفاح مع فيتامين التفاح. هيدا بيعطي إكلال للبشرة، بيكوي البثور اللي بالوجه، بيعطي طبقة مخملية، بيقضي نهائيا على حب الشباب، وممكن يكون غسول لحتى أنت تنظفي وجهك فيه. هيدا مهم كتير. كريم الكولاجين للرجال، دايما بنقول الرجل له حصة الأسد. يعني وين المشكلة؟ إنه الرجال هو بيهتم ببشرة وجهه. ما في رجال بحب انه وجهه يجعد، ما في رجال بحب انه يكون في بوجهه كلف، ما في رجال بحب انه يكون شعره كتير خفيف. فكرمال هيك اكيد في لهم حصه كبيره بالمنتجات، بيقدر يستخدم اي كريم، واستثنائيا كريم الكولاجين للرجال للتجاعيد ولنضاره البشره، ومرطب ومغذي بذات الوقت اذا الله راد. منتوج هيدي المجموعه بالبودره المعقمه، ملكة المنتجات. هلأ بنشوف صور عن البودرة المعقمة قدي إلها فوائد وقدي هي مهمة. البودرة المعقمة عن جد لما نقول إنه هيدي صيدلية سليمة، عن جد هي صيدلية بالبيت. البودرة المعقمة من الأشياء الرائعة جدا، بتشد الجلد، بتكوي البثور، للتجاعيد، لنضارة البشرة بالدرجة الأولى. أنا شخصيا دايما بقولها، ما بغسل وجهي بمي، ما بفتح الحنفية وغسل وجهي، دايما بغسل بمية البودرة، بتشد الجلد. مع مجموعة شد الصدر وتكبير الصدر، سوري بهالكلمة، وتشققات حتى الثدي. اكيد في كريم وفي بودره، والصابونه الخاصه اللي هي صابونه الشبه. هيدي المجموعه مع سائل اللوسيون اللي غايب عن الساحه اليوم، سائل اللوسيون لشد الصدر ومنع الترهل. هيدي المجموعه رائعه، وكمان لشد ولتكبير الصدر. ورح يكون عندنا قريبا باذن الله حبوب كمان لتكبير الصدر، اكيد دخلهم الكولاجين ودخلهم اشياء طبيعيه، وحبوب حتى كرمال تكبير الأرداف، لتدويب البطن. رح يكونوا قريبا بمنتجاتنا، بس نحن بكل حلقة منفاجئكم بشيء جديد إذا الله راد. لكن البودرة المعقمة لشد الجلد، للتجاعيد، لريحة العرق. يعني الناس اللي بتغسل سوري تحت باطة على جسمها، حتى الشباب اللي بيطلع لهم ريحة إجرين، عندهم صدفية فطريات بإجريهم، بيقدروا يستخدموا البودرة المعقمة. مجموعة الصدفية بمنتجات سليمة، ومجموعة البهاق، ومجموعة الأكزيما دخلها البودرة المعقمة. للمشاكل النسائية بكل أنواعها، يعني سواء عندك إفرازات، التهابات، حساسية، سوري حتى لو ريحة بشعة بالجسم، البودرة المعقمة بتقضي عليها. حتى عفوا كمان لشد المهبل، ناس كتير بتعمل عمليات لتضييق المهبل، البودرة المعقمة من هيدي الاشياء. فبتمنى كل حدا يكون عنده البودرة المعقمة، والبودرة بتكفينا شهرين عطول بالحمام، على المغسلة، وين ما كان يكون في قنينة مي وفيها البودرة المعقمة. خلينا ناخد اتصال. الو الو الو، صباح الخير، اهلا وسهلا. اهلين، صباح النور حبيبتي، اهلا وسهلا، تفضلي. مين سليمان؟ معك سليمة، تفضلي، شو سؤالك؟ هاي بدي اسال على زوج الشيء، اذا كان في المنتجات. عشان شو؟ عم يتصل دايما يحضر السؤال ونحكي بسرعة أكتر. وجربوا ما تسمعوني من شاشة التلفزيون، اسمعوني من التليفون كرمال ما يشوش. بالنسبة لمشاكل الإنجاب وتكيسات المبيض، أكيد نحن حكينا بحلقة الماضي عن المجموعة الخاصة اللي هي العسل الأسود مع خلطة سليمة، الخلطة الخاصة للرجال مع الخلطة الخاصة للنساء بإذن رب العالمين، مع
مع خلطة المناعة. هيدي المجموعة رائعة جدا وهي مفيدة لهيدا الموضوع. بس قبل ما نحكي عن مجموعة الإنجاب، حسيت كريم الذهب عم بيعتبني، عم بيطلع فيي نظرة غضب. نسينا نحكي عن كريم الذهب. كريم الذهب من منتجات سليمة، من الاشياء الرائعة، كمان كتير بيعطي اكلاء كتير حلو، وهو داخله كتير فيتامينات، وفي اضافة لكل هالفيتامينات في فيتامين اي. يعني اذا انت ظاهرة على سهرة، رايحة على مناسبة كذا، بتقدري تستخدمي كريم الذهب، وهو من الاشياء المهمة للبشرة. وفينا نستخدم كريم الذهب بالليل وبنهار، بس اذا بدنا نستخدمه بالنهار بنحطه من فوق الحماية. خلينا نشوف ريبورتاج كريم الذهب. كان يستخدم كريم الذهب بالطب القديم لمعالجة تقرحات البشرة والتجاعيد وغيرها من المشاكل الجلدية. وكريم الذهب من منتجات سليمة بيحتوي على الفيتامين إي، بيقضي على التجاعيد نهائيا خلال فترة قصيرة، بينشط وبيرمم الخلايا، بيشد الجلد وبيساعد على تبييض البشرة. لما نستخدم كريم الذهب كل يوم مساء بيعطينا بشرة لامعة ومفعمة بالحيوية من أول استعمال. لكن بنحط كريم الذهب وكريم اللؤلؤة الذهبية، كريم اللؤلؤة الفضية من منتجات سليمة، هن من الاشياء المهمة كتير لمشاكل الانجاب، تكيسات المبيض، ضعف الطاقة بشكل عام بالجسم. يعني اليوم 80% من الرجال، اذا مش اكتر، خلينا نقول 80%، بس يوصل لعمر 50 عندهم مشكلة البروستات. مشكلة البروستات هيدي شغلة طبيعية من طريقة الاكل، من الستريس، من اللبس، حتى لبس البناطلين الضيقة، من نقص فيتامينات معينة إلى آخره. فبمنتجاتنا أكيد في علاج رائع جدا وفعال لتقوية الطاقة بالدرجة الأولى ولمشاكل البروستات، اللي هو الخلطة الخاصة للرجال. الخلطة الخاصة للرجال اللي بتحتوي على جينيسينج، حبوب اللقاح، غبار الطلع، بذر كتان، حبة البركة، شرش الزلوع وإلى آخره. هيدي القصص بتنشط الجسم، بتنشط جهاز التناسلي، بتحمي جهاز التناسلي من الالتهابات، وبتقوي الطاقة الجنسية. إضافة لهيدا أكيد جديدنا رح يكون حبيبات أو حبوب من الأعشاب الطبيعية. ما بدنا نقول فياجرا، هي فياجرا طبيعية. يعني اليوم عصير الرمان نحن بنسميه فياجرا طبيعية للجسم. هيدي الحبوب أكيد هيدا جديدنا بمنتجات سليمة. إذا بتلاحظوا هاي الحبوب رائعة جدا، هي مقوية للطاقة الجنسية. أكيد بناخدها قبل أي تواصل مباشرة، وبنحصل عليهم أكيد بسعر كتير حلو ومنه غالي وبيناسب كل الميزانيات. ما بيضروا أبدا، ما إلهم ولا أي ردة فعل، بس يفضل دايما حتى مريض الضغط أو مريض القلب إنه ما ياخد هيدي القصص المقويات، يعني ياخد الشغلات اللي بتقوي الجسم وبتقوي الجهاز التناسلي والطاقة الجنسية بالاشياء الطبيعية. يعني لنقول بالعسل، لنقول بحبة البركة، لنقول نشرب الشعير، لنقول ناكل سردين، ناخد الأوميجا 3، نشرب عصير الرمان. كلها هيدي بتساعد لتقوية الطاقة. فينا ناخد الشمام، البطيخ الأصفر. البطيخ الأصفر قبل التواصل الزوجي مباشرة إذا أكلنا البطيخ الأصفر كمان من الاشياء. على فكره حتى حبوب البطيخ، بذر البطيخ الاصفر او بذر الشمام تحديدا، هن بيدخلوا بحبوب الفياجرا، البودره تبعهم كمان. لكن هودي الحبيبات او الحبوب هيدا جديدنا بمنتجات سليمة مع الخلطة الرجال، هن كمقوي جنسي وهن علاج فعال حتى لمشاكل البروستات. خلينا نطلع بريك وبنرجع بنكمل. كنا عم نحكي عن مشاكل البروستات أكيد مع الخلطة الخاصة للرجال، مقوي الجنسي جديدنا اللي هو هيدي الحبيبات من الأعشاب الطبيعية لمشاكل تكيسات المبيض، مشاكل الإنجاب. دايما بدنا ناخد علاج الرجل والمرأة بغض النظر مين، يعني المشكلة من مين. هو يمكن 90% ما بيكون في مشكلة، وأكثر الناس اللي
نحن الحمد لله عم يستفيدوا عنا من هيدي المجموعة. بيكون ما عندهم مشكلة، بس هي مش أكتر من إنه خلل بالهرمونات أو نقص فيتامينات. يعني أنا دايما ما بحكي طب، ما بحكي علم، أنا بحكي منطقيا. يعني لما يبقى في خلل بالهرمون أو يبقى في نقص فيتامينات معينة، نقص أغذية معينة بالجسم، بيأثر على هيدا الموضوع. وسوري، حتى في ناس بيكون عندهم كل شيء طبيعي كرجل، بس يطلع السبرم، مجرد طلع السبرم من الجسم قبل ما تتلقح البويضة بتموت هيدا الشيء. كرمال هيك ما بيصير في انجاب او ما بيصير في حبل بسرعه. بناخد خلطه النساء وخلطه الرجال. خلطه النساء كمان لترقق العظم، بتقوي الاستروجين والكولاجين بالجسم، حتى مفيده كمان كرمال بتقوي الذاكره، لانه فيها فيتامينات رائعه جدا. لو كان عمرك 20 سنه بتقدري تستخدمي هيدي الخلطه، لو كان عمرك 60 سنه كتير مهم تاخدي هاي الخلطه. بتخفف عبئات وهبات المينوبوز وعوارض ما بعد سن اليأس، إضافة لأنه بتنشط المبيض وبتقوي المبايض عند الستات. كمان بتكفينا تقريبا 3 أشهر إذا أخذنا هاي الخلطة مع خلطة الرجال لمشاكل الإنجاب. بيكونوا علاج فعال. منتوجهم بالعسل الأسود، خلينا هو ملفوف هيك مغلف أحلى ما ينكسر. تحية لنانسي عطيتنا العسل هيك. العسل الأسود مع الخلطة اللي بجنبه. بناخد العسل الأسود، على فكرة هو دبس قصب السكر. بنوجه تحية وصباح الخير لأهل مصر. نحن بنجيب العسل الأسود من مصر، دبس قصب السكر، في فيتامينات، مغذي، بيقوي الحديد بالجسم، بيقوي النظر، بيقوي الذاكرة، رائع جدا. يعني أي حدا عنده نقص فيتامينات بيقدر ياخد العسل الأسود. يعني حتى الأولاد اللي عندهم تبول لا إرادي، عندهم هيدي المشاكل، بنعطيهم العسل الأسود مع الكاكاو اللي رح نحكي عنه لاحقا. لكن العسل الأسود مع خلطة سليمة بيصير كمقوي جنسي، وبنقدر ناخده باستثناء الناس اللي عندهم سكري، أكيد ما فيهم ياخدوا دبس قصب السكر. منتوج هيدي المجموعة بخلطة المناعة. زهورات المناعة هي زهورات بتقوي المناعة. هلأ بنشوفها بريبورتاج للسعلة، للإنفلونزا، للجريب. هيدي الزهورات رائعة جدا ومفيدة بإذن الله. كل العائلة بتقدر تاخد من خلطة المناعة، سواء الأولاد أو الكبار أو الصغار. وهلأ بالشتاء يعني كل يوم ضروري بعد الغداء أو المساء نشرب فنجان زهورات. ما ننطر لحتى نجرب. يعني أغلب العالم إنه بس يكون عندهم جريب أو إنفلونزا بيصيروا ياخدوا هيدي القصص. هيدي فيها لأنه فيها الزعتر، فيها القروايس، فيها القصعين، فيها البابونج، فيها إكليل الجبل، بتقضي على الالتهابات، فيها حتى الزعرور. يعني هيدي مع مجموعة السكري بنقدر ناخد خلطة المناعة. الملالي قريب بنقدر ناخد خلطة المناعة. مع مجموعة الأورام السرطانية بنقدر ناخد خلطة المناعة. خلينا نشوف الريبورتاج. تحتوي خلطة المناعة من منتجات سليمة على الزعتر، إكليل الجبل، حبة البركة، اليانسون والزنجبيل وغيرها من أنواع الزهورات. بتقوي المناعة، بتحارب أمراض الشتاء مثل السعال والإنفلونزا، وبتقضي على جميع الالتهابات بالجسم مثل التهاب القصبة الهوائية والتهاب المسالك البولية. بتعطينا طاقة وصحة. ننصح بشرب فنجان من خلطة المناعة كل يوم مساءً. لكن هيدي الخلطة بنقدر ناخدها فنجان الصبح، فنجان المساء. هاي المجموعة الرائعة جدا لتكيسات المبيض، مشاكل البروستات، لمشاكل الدورة الشهرية وعدم انتظامها عند الستات، مشاكل الإنجاب، ومثل ما قلنا جديدنا كحبوب مقوي جنسي للرجال. إن شاء الله إنه تستخدموا هيدي المنتجات، وبإذن الله بتقدروا تلاقوا نتيجة إذا الله راد. لما يكون في عنا نقص بالفيتامينات بصير في عنا ستريس، بصير في عنا تعب، بصير في عنا وجع، بصير في عنا حتى قلق بالليل. يعني وناس كتير عندها مشاكل الوزن الزايد، النفخة، الغازات، الإمساك. هيدي المشاكل بتواجه ناس كتير. أكيد المجموعة الرائعة جدا اللي هي مجموعة إنقاص الوزن. مشكلة
المشاكل اذا بدكم هي مشكله انقاص الوزن. بيكون معها هيدا الكريم اللي هو لتذويب الشحوم، هيدا هديه مع المجموعه. اذا اخذنا كل هاي المجموعه اكيد بنحصل على هيدا الكريم هديه. مجموعه انقاص الوزن هي من الكاكاو، خلطه المنشطه للمصران والمكمل الغذائي. هلا كلهم بنشوفهم بريبورتاجات. خلطه المصران كلنا بنعرف انه لما يتنشط المصران تنشط الكبد، تنشط الكلاوي، ما بقى في نفخه، ما بقى في غازات، ما بقى في امساك، تلقائيا الجسم بياخد حاجته والباقي بيطلع مع الفضلات. بنشرب فنجان الصبح فنجان المساء. الامساك هو اكبر عدو للجسم، يعني السموم عم بتضلها بالجسم، بخار هيدي السموم عم بيطلع على الراس، بيعمل صداع، بيعمل دبغات بالوجه، بيعمل اسود حول العيون، بيعمل ريحه بشعه بالجسم. فضروري انه نحن نشرب فنجان الصبح فنجان عشيه، منه بيقاوم للناس اللي عندها مشكله الامساك، والناس اللي بدها تضعف بتلاقي نتيجه باذن رب العالمين. بس يكون جاهز ريبورتاج خلطه المصران بنشوفه. وبالنسبة لخلطة المصران كمان فيها الشومر، فيها الأرويس، كمان فيها الزعرور، فيها عرق السوس. يعني هي بتعقم الجسم وبتنشط الجسم وبتنشط الكبد. والكاكاو الأسود فينا نشرب كل يوم الكاكاو، ممكن نشرب مرة 2 3. أنا هلأ بالحلقة عم بشرب كاكاو، الصبح شربت كاكاو. الشوكولا السوداء بتحرق الدهون، بتنشط الجسم، بتقوي الذاكرة، حتى لأنه كله مغنيسيوم وغني بالمغنيسيوم. هلأ من بعد ما نشوف هيدا الريبورتاج لخلطة المصران مباشرة بنشوف الكاكاو وفوائده. غني بالمعادن مثل الحديد، المغنيسيوم والكالسيوم، فبيقدم مضادات للالتهابات والحساسية. بالإضافة بيساعد بخفض ضغط الدم وبينظم مستويات السكر بالجسم. فكيف إذا كان مشروب الكاكاو الأسود من منتجات سليمة؟ فهو بيحرق الدهون، بيحارب الاكتئاب والتعب، بيزيد تدفق الدم للدماغ، كما أنه بيساعد على خسارة الوزن ويعتبر منشط طبيعي للرياضيين. الكاكاو فوائده كتيرة وبيناسب كل الأعمار، فاستفيدوا من الشوكولا السوداء وجربوا مشروب الكاكاو من منتجات سليمة. لكن حكينا عن خلطة المصران، عن الكاكاو الأسود. هيدي المجموعة اللي بتساعد إنه نحن نضعف بين 4 ل 5 كيلو بالشهر. والمكمل الغذائي اللي هو عبارة عن جم فيتامينات بنشط الجسم، بنشوف صورته على الشاشة أكيد. المكمل الغذائي للرياضيين بيقدروا يستخدموه، الصغار بيقدروا يستخدموه أكيد من عمر 15 سنة وما فوق. حتى لو كنت كصبية بالعشرينات بتقدري تستخدميه، حتى هو بينظم الهرمونات عند الشباب وعند الصبايا، وبيقوي الطاقة، وبيقوت على القلب وبيشبع. يعني لما ناخد من المكمل الغذائي بحارب ترقق العظم، إضافة لكل الفيتامين اللي فيه بحارب ترقق العظم. بس ناخد مكمل غذائي بقوت على القلب وبشبع. نحن حرقنا الدهون بالكاكاو، دوبنا البطن وشغلنا جهاز الهضمي بخلطة المصران. مفروض مع هاي المجموعة نضعف بين 4 ل 5 كيلو بالشهر. خلينا ناخد اتصال. ألو ألو ألو. السلام عليكم. يا هلا وعليكم السلام، تفضلي. أكو شو اسمه، أكو موجود بالعراق وكيل؟ لا مش، لا ما في وكيل، بس في ناس بيوصلوا لك المنتج، ما في مشكل. اذا بتتواصلي على الارقام اللي عم تقطع على الشاشه بعد الحلقه ونحن بنوصل لك اي شيء. عندك شيء سؤال؟ عندي تساقط بالشعر حاصل. تكرم عينك، هلا رح نحكي عن تساقط الشعر. اوكي، شكرا لاتصالك، شكرا. كمان عم نحكي عن الكاكاو الأسود. الكاكاو لأنه غني بالمغنيسيوم كتير بيعطي لمعان للشعر وبيعطي نضارة، لأنه نقص المغنيسيوم بيسبب هالشعر. يعني كيلو تمر، كيلو سردين، كيلو موز واشربوا الكاكاو الأسود. الناس اللي بهر شعرهم. وزيت السمك، حكينا بحلقة الماضية عن فوائد زيت السمك وأهمية زيت السمك للشعر. منلاقيه بمنتجات سليمة ومنلاقيه حتى بكل الصيدليات. إذا الله راد بنشوف ريبورتاج المصران صار جاهز أو لا، أو المكمل الغذائي. لكن هيدي المجموعة الكاكاو مع المصران مع المكمل الغذائي بنقدر نحصل معهم على هدية اللي هو هيدا الكريم بيدوب الشحوم. خلينا نشوف ريبورتاج المصران.
كسل الجهاز الهضمي من الأسباب الأساسية لمعظم مشاكل الجسم. للحفاظ على سلامة الجهاز الهضمي ننصح بشرب الزهورات يوميا. وخلطة الزهورات من منتجات سليمة تحتوي على الشومر، القصعين، الزعرور، البابونج، عرق السوس وغيرهم، فبتنشط المصران، بتمنع النفخة والإمساك، بتلين المعدة، وبتساعد على تنشيط الكبد والكلاوي، وهيك الجسم ما بيمتص أكتر من حاجته. والأكيد إنه إذا شربنا خلطة الزهورات من منتجات سليمة نخسر 3 ل 4 كيلو بالشهر، طبعا مع الالتزام بنظام غذائي سليم. اوكي، لكن هيدي المجموعة الرائعة بتساعد انه نحن نضعف بين 4 ل 5 كيلو بالشهر. هلا بنرجع نشوف ريبورتاج عن المكمل الغذائي بالوقت اللي بنحكي فيه عن زيت الشعر. زيت الشعر وفوائده بمنتجات سليمة رائع جدا للناس اللي عندهم هر شعر. المكمل الغذائي بنقدر ناخده لانه فيه فيتامينات، لهر الشعر بفيد، لوجع الظهر بفيد، للتكلس بفيد، للناس اللي عندهم خلل هرمونات، وبنفس الوقت بيساعد على حرق الدهون. خلينا نشوف المتمم الغذائي. بيحتوي المكمل الغذائي من منتجات سليمة على بذر الكتان، حبة البركة، حبوب اللقاح، لسان البحر وغيرهم، فهو غني بالأوميغا 3 والكالسيوم، بيقوي الذاكرة، بحارب ترقق العظم، كما أنه بيساعد على خسارة الوزن، بخفف الضغط، ويخفض مستوى الكوليسترول. ولاحتوائه على الجينيسيج والشرش الزلوع بينشط الجهاز التناسلي عند النساء والرجال، فبيعالج مشاكل البروستات وحتى مشاكل الإنجاب وتكيسات المبيض عند المرأة، بخفف عوارض سن اليأس للسيدات يلي تعدوا سن 50. المكمل الغذائي من منتجات سليمة لشباب يدوم. اوكي، دايما بنقول لشباب يدوم، لطاقات تزيد، للنشاط والحيويه ضروري ناخد المتمم الغذائي. وما بكفي انه نحن اذا كنا بدنا نضعف لازم نخفف 3 اشياء: خبز، سكر، مقالي. ضروري كل شيء مقلي نخففه. الخبز نخففه، ما في خبز ابيض وخبز اسمر، كله بينصح، كله بدنا نخففه. وكل شيء فيه سكر، يعني لما نشرب الشاي، لما نشرب نسكافيه، لما نشرب كل القصص خلينا نشربهم بدون سكر، ونترك الحلو اذا بدنا ناكله بالحلويات. يعني اشتهينا كيك، اشتهينا أكلة حلو معين، ممكن نقدر نمرقها، بس ما ناكل السكر الأبيض بقلب الأشياء السخنة اللي نحن عم نشربها بشكل يومي. كمان المغنيسيوم قلنا، والأغذية والأشياء الصحية بتفيد حتى للشعر. والشعر لمعانه ونضارته مهم كتير. الشعر تاج المرأة، كتير مهم انه ما يكون شعرنا فيه شيب، كتير مهم يكون شعرنا بيلمع، كتير مهم يكون الشعر عبي، ما بيهر، ما بيقصف. افضل ما نحط الاكستنشن او نحط الشعر المستعار او نحط الالوان والصبغات على شعرنا. نستخدم الحنة الطبيعية، فينا نستخدمها، هيدي رائعة جدا وبتخلي الشيب يطول لحتى يطلع. بمنتجاتنا في عنا زيت خاص للشعر. هيدا الزيت فيه 13 نوع من الزيوت: زيت القرفة، زيت القرنفل، زيت بذر الكتان، زيت حبة البركة، بذر العنب، بذر البصل، بذر الفجل. يعني زيوت غنية فيهم فيتامينات، حتى إذا كان الشعر كتير خفيف، إذا كان عنا صدفية، إذا كان شاب مبلش يصلع بيقدر يستخدم هيدا الزيت. وهيدي القطرة اللي هي بإسانس الفيتامين الأرويس مع الثوم، خلاصة الثوم والأرويس هي من الأشياء كمان الرائعة ومهمة. والكريم الخاص للشعر، الكونديشنر، منعم، مغذي، ملمع، وبنفس الوقت في فيتامينات. هيدا الكريم ونحن عم نعمل الشامبو، بنغسل شعرنا بالشامبو، بنرجع بنغسل بهيدا الكريم. والزيت بننقع الشعر تقريبا، بننقع الشعر فيه ساعة، ساعة ونص، ساعتين، بس مش أقل من نص ساعة. وفينا نغسل شعرنا بمية الرز. قدي بعد معنا وقت بالحلقة؟ اوكي، مية الرز لما نغسل الرز المي تبعه ما بنكبها، بنفوح الشعر فيها. بناخد اتصال. الو، اوكي انقطع الاتصال. لكن نقص الكالسيوم والمغنيسيوم بالجسم بسبب اوجاع كمان اضافه لهر الشعر. زيت الالام وكريم الالام للناس اللي عندها ديسك، عندها تكلس، عندها صداع، عندها الم بجسمها، عندها روماتيزم، بتقدر تستخدم زيت الالام اللي هو بخلاصه زيت النعناع وبخلاصه زيت الكافور والالوفيرا. هيدي الزيوت غنيه ورائعه جدا. وكيف فينا نعرف ان احنا
عنا انه الزيت بيور مثل ما شفنا بحلقة الماضي. مجرد ما ندهن من الزيت على ايدنا، مجرد ما دهنا من الزيت ثواني بيشربوا الجلد، بس يشربوا الجلد معناتها هيدا الزيت بيور. واذا منشم ريحته مثل الفيكس لانه بخلاصة النعنع بينعش. هيدا لوجع الظهر، تكلس، ديسك، صداع، بكل ثقة رائع جدا. بس نقص الفيتامين بسبب، يعني الناس اللي عندها اوجاع وعندها وجع ظهر وعندها هيدي الالام يفضل تاخد فيتامينات اللي هو المكمل الغذائي. ممكن ناخد بذر الرشاد، ممكن ناخد الرمان، نشرب عصير الرمان او ناكل حتى الرمان. هو من الاشياء المهمه حتى للجريب والسعله والصداع والانفلونزا. فينا نستخدم كريم الالم. كريم الالم بخلاصه زيت الالوفيرا، بخلاصه زيت حبه البركه، هو كتير مهم. حتى بمنتجات سليمة كتير اشياء فينا ناكلها. كريم الالام فينا ناكل منه، ما بيضر، هو منه للاكل بس ما بيضر لانه بخلاصه شمع العسل والزيوت الطبيعيه. ممكن نمسح على الانف للجيوب الانفيه، ممكن نمسح على اصداغ للراس كرمال الصداع، وعلى الصدر للسعله وخصوصا عند الاطفال، على الركب لوجع الركب. والناس اللي عندهم وجع ركب وعندهم مشاكل بالغضروف، نقص الفيتامينات بسبب هيدي المشكله. اذا بناخد هيدا مع المكمل الغذائي وبناكل بذر الرشاد، بذر الرشاد وبذر حبه البركه، خلطوهم مع بعضهم، فيكم تاخذوهم مع العسل اضافه لهيدي الخلطات. ما بعرف إذا عنا زيت السمك ريبورت إذا بيقطع بعد معنا وقت ليقطع أو لا. زيت السمك لأنه فيه أوميغا 3، لأنه فيه فيتامينات، كمان بخفف الأوجاع وضروري حتى لأولادنا نقدر نعطيهم. في أولاد بينسوا، في أولاد ما عندهم طاقة، في أولاد ما عندهم ذاكرة قوية، ما بيحفظوا درسهم، كمان بنعطيهم الأوميغا 3. خلينا نشوف فوائد زيت السمك اللي بتقدروا تحصلوا عليه بمنتجات سليمة أو حتى بأي صيدلية. زيت السمك على الأوميجا 3 يلي بيقدم فوائد صحية كتيرة للجسم. فلما نتناول هالحبوب منخفض نسبة خطر الإصابة بالعديد من أمراض المزمنة مثل أمراض القلب والسرطان والتهاب المفاصل. بتساعد هالكبسولات لتحسين حالات الأطفال المصابين بال ADHD أو اضطراب نقص الانتباه وفرط النشاط، والأطفال اللي بيعانوا من خلل الأداء التنموي. والأهم إنها بتساهم بخسارة الوزن، كما إنها بتحسن المزاج وبتروح الاكتئاب والتعب، واستعمالها على طول بيمنع ارتفاع ضغط الدم وتضرر الكلاوي. بالإضافة هالكبسولات بتقوي المناعة وبتخفض من مستوى الدهون الثلاثية والكوليسترول، كما بتعالج مشاكل الشعر وبتحمي البشرة من التجاعيد وحب الشباب والزيوان. وأظهرت الدراسات إنه تناول الأحماض الدهنية والأوميغا 3 بتحسن من مستوى الكالسيوم وبتقوي العظم وبتبعد من خطر التهاب المفاصل أو الإصابة بمرض الألزهايمر. أخيرا ننصح كل الأشخاص يتناولوا حبوب زيت السمك لمدة 12 شهر لتقوية الذاكرة، وأكيد كرمال ما ننسى فوائده العديدة. مثل ما بنقول دايما، قل لي ماذا تأكل أقول لك من أنت. الأكل كتير له تأثير، طريقة غذائنا هي بتأثر علينا. كترة الأكل منا منيحة، صحة الجسد في قلة الطعام. قدي فينا ما نكتر اشياء بس ناكل دايما الاشياء الرئيسية. ناكل كتير، نكتر التمر، نشرب كتير مية الشعير، ناكل كتير السردين، ناكل اللبن، الزبادي، نكتر الفواكه والخضرة والتمر. قلنا الفواكه المجففة، هودي الاشياء الجسم بحاجة لإلهم. بذر الكتان، بذر اللقطين، وبذر الرشاد، ضروري تسجلوا هاي الاشياء. انا بكل حلقة رح عيدهم ورح كررهم شو ما كان عنا مشاكل صحية، لانه جسمنا كتير غالي علينا. تعاطينا مع جسدنا لازم نتعاطى معه حتى بثقافة. مش مهم انه كترة الاكل، لانه مثل ما بيقولوا دايما صحة الجسد في قلة الطعام. ما نكتر كتير اكل، وما بقى فينا نكتر كتير حكي لانه الوقت دهمنا. والحلقة كمان خلصت. اليوم الخميس إذا الله راد الحلقة بتنعاد بعد الظهر، ورح يكون في إعادة نهار السبت الصبح بإذن رب العالمين. والسبت بعد الظهر بنشوفكم بإطلالة جديدة وبحلقة جديدة كمان الأسبوع الجاي الثلاثة. يعني مواعيدنا على قناة المرأة العربية كل ثلاثة خميس سبت الصبح وبعد الظهر بإذن رب العالمين. وإن شاء الله تكون حلقاتنا عم بتنال إعجابكم. أكيد منشوفكم الأسبوع الجاي. إلى اللقاء.